السلام عليكم l'équipe. رحت ساومت l'alternateur، قالوا لي 2.5، ما فيش مساعده، alors que les sites تاع فرنسا يواسي 35 حتى 50 اورو. دراهمنا واحد المليون، مليون و200، و la taxe تاع فرنسا ماهيش كيما تاع الجزائر. L'essentiel، ال sujet تاع اليوم لقيت لكم الحل جماعة الهوندا، تتهناو من l'alternateur، المشاكل تاعو. هايك ما شاء الله، ضربه تروح ال batterie خير من اللي شاكي كل يوم en panne. الحل تبعوا معايا نوريكم. Externe تخرج directement من régulateur تاعي، انحرقت. هاي لك، هذه هي régulateur اللي كانت فيها. واش درت؟ رحت جبت الموديل تاع 206. 206 فيها deux modèles، هام لك، هما يبانو كيف كيف، بصح واحد كبير على واحد، فهمتني؟ في diamètre هايدا من برا يبان لك كيف كيف، بصح كي تنحي هادي وتنحي هادي تقيسهم، وهاديك c'est clair بلي هادي كبيرة على هادي. L'essentiel، هادي الكبيرة régulateur تاعها وتاع الهوندا c'est la même، كيف كيف، نحي ركب برك، ال sens مقلوب، au lieu هذا ال plus يجي à droite، هما جايين à gauche. حاجة سهله، تروح l'alternateur واش دير؟ تحفر له، au lieu هنايا droite تحفر له، au lieu يخرج من هنا كيما راكم تشوفوا هنا ال plus ها الجهة الفوقانيه، تحفر له هنا شوية يولي يخرج لك منه. على جال la fiche، la fiche يعطيها لك مول pièces détachées، هاي fiche directe فيها ال plus تاع ال batterie اللي طفي ال batterie هايدا. وهذا normalement يجي فيها 13 206 modifié تاع تردو 10، simple. L'essentiel، واش تنحي منها كاع؟ Régulateur، porte-charbon، les charbons في l'origine جدد، la casse تاع فرنسا. Stator ما يجيش، يجي صغير، بصح كاين موديل الكبير تاع 206 stator تاعها يجي. Bon، صحاب l'électricien هما على بالهم. هاي لك هنا هدايا او باين موديل صغير، موديل كبير. هذا la casse تاع فرنسا، نحيت منه roulement، هذا ما جانيش، نحيت منه la poulie، نحيت منه régulateur و l'alternateur. هاي لك الداخل كيفاش كان داير، هاو يبان la casse تاع فرنسا. شحال يدير؟ يواسي مليون. الخدمة تاع électricien 200,000، وبصحتك حبيبي، تبرا بإذن الله، مزيدش تحوس كامل على l'alternateur ولا على ال batterie شاعلة ولا régulateur externe كما كانوا مركبين لي. المهم خلوطة كبيرة وصاي. هاي لك نوريكم الداخل. هاي لك l'alternateur، هاو لك ال plus، plus هذا تاع 13، هاي لك هنا يبان. والفيشة هاي لك، هاي الفيشة هاي كحلة وتجي قهوية. نوض لكم rapidement l'alternateur، المشاكل تاعو. هايك ما شاء الله، ضربة تروح ال batterie.